السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات غنقدم معكم الفطائر. درت الفلفله حلوة هنا والبصله وشوية الزيت، واحد 3 المعلقات ديال الزيت المائدة. دابا غادي نضيف ليهم خيزو محكوك، الملح البنات ديما تندير على حسب الذوق، غندير شوية د الملح على حسب الذوق ديال كل واحد. كاين اللي تيبغي الملحة، كاين اللي تينقص. والحشوه اختياري، يمكن ديروا الكفتة مع الخضر بحال هكا، يمكن ديروا الدجاج اللي متوفر عندكم في البيت. هادو اقتصاديين البنات، يمكن اي واحد يصوبهم، كلشي المكونات ديالهم موجودين في الدار. البنات الوقت غالية، كلشي غلا، هنا الميدي باني باللي كاين. ان شاء الله نتمنى يعجبكم. غادي نضيف الدجاج في الجنب، غادي نضيف هاد شوية الصدر ديال الدجاج. باش نضيف ليهم شوية د العطريه. بسم الله. ندير الخرقوم، نضيف فيه واحد معلقه كبيرة، وغنضيف واحد المعلقة الصغيرة ديال البزار. انا غنكتفى البنات غير بالخرقوم والبزار وشوية د الزعتر. ما غاديش ندير التحميره حيت عندي الفلفله حلوة. دابا غادي نضيف الكرجيت محكوكه. غادي نضيف البنات هاد الفلفله حلوة، راه طيبتها وطحنتها في مونينيكس ودرتها في الفريغو، حتى هي تتنفعنا. الا ما عندك التحميره تديريها في بلاصة التحميره. وعندي هاد الربيع القزبور ومعدنوس واحد 2 معالق، وعندي مطيشه حتى هي درت ليه فحال الفلفله حتى هي مجمده. اللي ما عندوش مطيشه د الحك تيستعمل هذه بلاصة مطيشه د الحك، تتجي زوينة، تنحتفظوا بها في المجمد. دابا غادي نشحها كل ونزيد ليهم الملحة ونزيد شوية زيت العود ونخليهم يبردوا باش ان شاء الله نعمروا المعمرات ديالنا ولا الفطائر ديالنا ان شاء الله. الحشوه ديالنا راه طابت، دابا غادي نطفيو عليها ونخليها تبرد ان شاء الله. الباكيه ديال الشعرية الصينية، واحد الباكيه صغيرة وقطعتها الطريفات الصغار وقطعتها في الماء السخون. دابا غادي نخلطها مع الحشوه. بسم الله. دابا البنات غادي نسرح العجينة ديالي بشوية الزبدة والزيت. غادي نسرح العجينة ديال المسمن ديالي. انا دهنت البنات هاد المول، غادي ندير فيه الفطائر ديالي. دابا البنات غادي نعمرها بالحشوه ونورك عليها شوية. دابا غادي نغطيو الحشوه ديالنا بهاد العجينة. هذا البنات دابا العجينة ديالنا هكا دايرة الفطيره ديالنا. دابا عمرناها ودرنا ليه جوج ورقات ديال المسمن بحال هكا، درنا ليهم شوية الزبدة. دابا غادي ندخلوها للفران، الا طابت لينا غادي نتلاقاو ان شاء الله. هذا البنات الفطيره مغيله هكذا تكا هكا هادي تنوى غير راس تنحيد الزلمولات. فطيره مغيله اللي خت نوار. نتمنى غا كنتي داغ تعجب تجرب نتي غادي فرخين غادي تفولكي هاد الكرمال هاد تي فرخين هكذا التكا. العجينة نستمو تكا مورقه. نتمنى غاستين داغ تشارك مع الحباب ان شاء الله. هذا غدا غورتم التعليق انو انتي فولكين البارطاج كنتي حفظ ربي نايا فيديو الجاي ان شاء الله.